دير يا ودي؟ مسمارة قلت نسينا مسمارة. قاعد. السلام عليكم. اليوم جينا لكم بفيديو جديد، وهالفيديو عن واحد اللعبة اكتشفناها تتحكم بالصوت. هو الاسم ظاهر لكم هنايا. تقول تتحكم معناها تبدا تجري بالآ. المهم هي بالصوت، انها تتحكم بالصوت. تحكم حتى تدير لها بالهواء، تقول له اف ولا كذا، اي حاجه. المهم تخوي صوتك بشوي مش تدور اللعبه مش تمشي مش تطير. المهم انت دير مش تحب انت. خلاص. هذه اللعبة كما قلنا لكم تمشي بالصوت، وفي نفس الوقت تعتبر ممتعة وترفع الضغط. المهم ما تنسوناش باللايك واشتراك وتفعيل الجرس. ويلا نبدأ. مش نبدأ تو البارتي الأول. لا. اخفى فين تفسد ليه؟ وسدها. انا بارتيه. كي ربح محمد البارتي الاول ربحنا. ما نبقوش نعاودوا فيه، نبيني تقل يلعب طول البارتي الثاني. يا خسر. تو مش لعبنا البارتي تاعي. يا زين وصلنا شي بارتي ثاني. هكا عليه. داري كيف داري بارتي. تعال نلعب بارتيه انا. بالله انا نروح بارتي. والله نعاود ما كانش خلاص. تو البارتي هذا باذن الله رابح حضور. لا ما تقولوا حتى حاجه. خلاص كان ربحت ديروا لايك، وكان ما ربحتش ديروا اشتراك. ها زودوا شويه متابعات. لا مش محسوب. لا مقبولة. هتحدد هاي من الاول. لا والله مش محسوب. انا ما شفتش كيف شفنا. هاي نعم. لا زي ما نقز ودانا. ربح. ديروا لايك. محمد هو ربح البارتي الاول وانا ربحت البارتي الثاني، وعدنا بالمربح حتى بارتي. تو كل واحد ما نلعبوش كل واحد واحدة، مش نديروا بصوت مرة نايم مرة هذا مرة هذا، واللي يطيح يخرج ذات، اللي يطيح يخرج، ونعاودوا اللي بقى فينا. يلا نبدأ. أول واحد نايم.
بقينا غنينا هنا في تو. كمان لا لا بالاخير يا ودي مسمارة قلت نسينا مسمارة. قاعد غنى في الوحدة تو شد.